بلاستيك ماستر باك الحل الأمثل لتحسين نوعية الإنتاج الزراعي والزيادة في المردودية، هو شعار اللقاء التواصلي الذي نظمته شركة مايسادور المغرب بشراكة مع شركة ماستر باك اللبنانية. لقاء عرضت من خلاله الشركة نوعا جديدا من البلاستيك الزراعي مصنوع من مواد تمكنه من تأمين بيئة مناسبة لنمو النباتات، بالإضافة إلى قدرته على الصمود أطول أمام العوامل الصعبة للطقس والمناخ. Les missions et les valeurs ديالنا, c'est proposer des produits fiables avec la qualité qui est notre premier critère et des services performants au service de nos clients en leur apportant des solutions qui sont adéquates et qui leur permettent avoir des rendements et être rentables au niveau de leur exploitation. شركة ميسادور Maroc كاينة في نواحي ولاد تيمة، اللي مختصين في la production ديال ال maïs doux و la vente de maïs pour le fourrage, sorgho, luzerne ou tournesol. وعندنا واحد la carte Master Pack ديال البلاستيك pour les serres agricoles، اللي قبل ما ندخلوه للمغرب نبداو نبيعو فيه جربناه عندنا في la culture ديال ال framboise ديالنا، وكانوا les résultats ديالو مزيانين وال rendement ديالو مزيان. اليوم في هذا اللقاء التواصلي ورينا الفلاحه شنو هما الفوائد ديال البلاستيك et surtout les caractéristiques techniques ديال le plastique، باش ما يبقاوش اللي جاي يبدا يبيع لهم اللي كان. بغينا نحيدو شويه داك عطيني الثمن، عطيني ال délai ديال ال paiement. بغينا نقولوا لهم بلي اليوم البلاستيك اللي تستعملوا راه فيه وفيه. Lorsque la température est élevée, les rayonnements sont chauds, on reflète plus d'infrarouge. C'est pour cela qu'on l'appelle coolant, مبرد، لأنه فوائده بفترة الصيف. نحن مصنع لبناني، اسم الشركة ماستر باك. الشركة تنتمي إلى مجموعة اندافكو، شركة النمو والتطور الصناعي. هي شركة عالمية عندها حوالي 35 مصنع، متخصصة بعدة مجالات، مجالات البلاستيك، الكرتون ومجالات أخرى. عندها وحدات صناعية موجودة، مصانع بلبنان، بالسعودية، بمصر وفي الولايات المتحدة. نحن من أوائل المصانع بالشرق الأوسط يلي ابتدينا تصنيع البلاستيك الزراعي، فخبرتنا ترجع إلى العام 1979 في تصنيع البلاستيك الزراعي. نحن بنصدر لأكثر من 60 دولة بالعالم، وعندنا خبرة بكافة المناخات بالعالم، لأنه البلاستيك الزراعي منه بلاستيك عادي، منه مجرد غطاء يحمي من المياه ومن الهواء. عنده خصائص، عنده قيمة مضافة. الخاصة الأساسية للبلاستيك الزراعي هي تأمين المناخ المناسب لنمو النبات. هذا هو العلم، هيك مطلوب منه، لهذا وجدت الزراعات المحمية. فإذا القيمة المضافة من بلاستيك ماستر باك أنه يقدر أن يؤمن هذه البيئة المناسبة لنمو النبات. البلاستيك مصنع بطريقة يوزع الضوء بطريقة عادلة، بشكل أن كل نبتة تأخذ نفس كمية الضوء، وبالتالي هذا ينعكس على النمو الخضري وعلى الإنتاجية. ثاني خاصية، عندك خاصية الحرارية. البلاستيك ماستر باك هو بلاستيك حراري. بلاستيك حراري يقلص تفاوت درجات الحرارة بين النهار والليل. فوائده انه بفترات الشتاء وفترات البرد، لما درجات الحرارة تقارب معدلات متدنية، يكفل هذا بلاستيك حراري عدم خسارة الحرارة داخل البيت، وبالتالي ينعكس على تبكير بالإنتاج وعلى حماية الإنتاج من الحروق من خلال البرد. وأيضا خلال النهار عندما تكون هناك حرارات عالية، خصائص أنه يعكس الأشعة المدون حمراء، وبالتالي يقلص دخول الحرارات العالية الدون حمراء إلى داخل البيت، ويجنب النبات من الحروق ومن المشاكل في الإنتاج وتفاوت في الإنتاج. الخاصية الثالثة للبلاستيك أنه معالج بطريقة مثبت بمواد ما فوق بنفسجية ضد أشعة الما فوق بنفسجية، تحمي البلاستيك من أشعة ال UV الفوق بنفسجية وتحمي. أيضا البلاستيك من المواد الكيماوية التي تستعمل في الزراعة كالكبريت والكلور، التي هي مضرة جدا بالبلاستيك. ديمومة البلاستيك مميزة بماستر باك، ديمومة ل 24 شهر، ديمومة ل 36 شهر، ولعدة أيضا هناك عدة أنواع لتحمل المواد الكيماوية، من مواد كيماوية قليلة، كبريت قليلة، إلى كميات عالية كالتي ذكرتها، التي هي 3000 جزيئة بالمليون. أيضا قيمة المضافة أنه بلاستيك مصنع من مواد أولية خام ومن مواد غير تقليدية، تنتج إلى أعطاء نوعية بلاستيك نوعية جودة ميكانيكية عالية. البلاستيك يمكن أن يتحمل قوة للتمزق، لا يتمزق بسهولة. أيضا مرونة البلاستيك، قابلية التمدد هي عالية جدا، وهي إحدى الميزات المطلوبة من البلاستيك الزراعي، لأنه يجب الأخذ بعين الاعتبار المعاملة الزراعية عند استعمال البلاستيك. إذا أعطيت للمزارع بلاستيك ذات جودة ميكانيكية متدنية، يمكن أن يحصل تلف بالبلاستيك عند التركيب أو قبل نهاية المدة المكفولة. صيانة الهيكل هو أمر جيد بتأمين السلك الحديدي أن يكون نوعية جيدة، مفضل أن يكون مغلف بلاستيكيا لكي يتجنب الاحتكاك المباشر مع البلاستيك. بما يخص تخزين البلاستيك، يجب تخزينه في مكان بعيد عن الشمس، في مكان بعيد عن الرطوبة، بعيد عن المواد الكيماوية المتبخرة التي يمكن أن تحتك بالبلاستيك. كل هذه الأمور إذا كانت على اتصال بالبلاستيك قبل استعماله ممكن أن تقلل من ديمومة البلاستيك. سلطنا الأضواء على هذه الأمور. نحن ماستر باك وشركة ميسادور على ثقة بأن يجب على المزارع أن يقتنع بأن هناك قيمة مضافة من المنتج، هناك إفادة من المنتج قبل أن يشتري. فقد كان هناك شهادات على أشخاص قد استعملوا بلاستيك ماستر باك، منهم ميسادور شخصيا لديه خبرة مع بلاستيك ماستر باك تعود إلى العام 2014، وهناك عدة مزارعين موجودين هنا في منطقة سوس قد استعملوا بلاستيك ماستر باك وقد أدلوا بشهاداتهم بما يتعلق بتوزيع الضوء، بما يتعلق بالإنتاجية، بما يتعلق بديمومة البلاستيك. فاش حطينا les fiches techniques et on a pris une feuille, un stylo, et effectivement on s'est retrouvé avec des différences sur les fiches techniques. Et nous, aujourd'hui, quand on vend, on donne un document de garantie. اليوم حنا تندفع الفلاحه باش يشريو بالمتر مربع. علاش؟ حيت فاش تبغي تمونطي واحد la serre ما تتمونطيش بالكيلو، تتقول خاصني نكوفري واحد la surface ديال الارض، و la surface ديال الارض فاش تبغي تعبرها تتعبرها بالمتر مربع، ومنها تيستافدوا عاوتاني في بلاصه الكيلو، تيضمن الثمن ديال المتر مربع ديالو. بحال دابا الا خاصو la serre فيها 2000 متر راه تيخلص 2000 متر، ما تيخلصش 100 كيلو ولا 105 ولا 110، حيت كاينه واحد ال tolérance اللي غادي عليها السي باسام ديال ماستر باك يفسرها لهم في ال détail، هي الكيلو بعد عندك واحد la variation بين 5 حتى 7% اللي بعض المرات تزيك اكثريا بالزياده ماشي بالنقص. واخا في النهار الاول تيبيع ليه بالكيلو 1 كيلو، ولكن في الاخر ديال فاش تيكوموندي وتيصوب ليه الرولوات ديال la serre تيجي تلقى راسو تيضرب في داكشي في ال nombre ديال الرولوات وتعطيه واحد الوزن اللي فاش يجي يضرب حسابو الفلاح تلقى راسو زايد شي واحد الثمن اللي ماشي بحال في المتر مربع. فاش نتفاهم انا وياه على المتر مربع، داكشي اللي عبرت ليه هو اللي تيخلص، وداكشي اللي سول ليا، اللي طلب ليا، هو اللي تيخلص. ال garantie ديال البلاستيك ماستر باك، كاينين واحد la fiche ديال ال garantie ديال تنعطيوها لل client ديالنا والفلاحه ديالنا، وتنعطيهم واحد la fiche technique اللي فيها كلهم les caractéristiques اللي تتمشي مع البلاستيك اللي تيبيعوا لهم. نحن على ثقة بأن كل ما قيل عن البلاستيك من خلال ما ذكر بالمحاضرة، من خلال ميزاته البصرية، من خلال ميزاته الميكانيكية، من خلال المواد المستعملة لحمايته ولتأمين الديمومة المطلوبة، هي صحيحة 100%. ويبقى على المزارع أن يجرب هذا المنتج.